بطوط، استيقظ. نعم أمي. هيا لتذهب إلى المدرسة. أولا سوف تتجهز لتجهيزاتها. حسنا أمي، تجهزت أمي. يا معي أحسنت يا بطوط. هيا لنذهب إلى المدرسة الآن. وصلت المدرسة، خذ مكانك في الفصل. في الأول، من قال هذا؟ أهلا أيها الطلاب الأعزاء، تفضلوا بالجلوس إلى أماكنكم. أنت لا تجلس في الأول. هذا المحل الذي وعدني به المعلم. أيوة يا خالد، أنا قصير. طيب وين أجلس؟ أنا هنا محلي. أنا هنا. أنا سأخبرك يا بطوط. بنت خالي طالبة جديدة ستأتي في هذه المدرسة. هي أولى ابتدائي؟ لا، إنها في صفنا. واو. إذا تعرفون ما اسمها سوف تعرفكم لاحقا. متى ستأتي؟ ها؟ سوف أحكي لك قصة الآن. هيا استيقظي يا بنيتي. أين أنت يا أمي؟ استيقظي. سوف أتجهز. وصل. هنا محلي. اجلس في هذا المكان. إن ابنة خالي الطالبة جديدة في صفنا. أعلم ذلك. سوف تأتي الآن وعدد جلوس الطلاب كلهم. سوف ذهبت وأخبرت المديرة بنقلها الجديد. هذه أجلس جنبك؟ هذه يا ريناد. هل تعرفون ببنت خالك يا خالد؟ نعم. سوف أعرفكم عليها. سوف تأتي الآن. أنا أجلس. أنا طالبة جديدة في هذا الصف، واسمي مريم. عرفوا بأسمائكم. هل هذه هي الفتاة الجديدة؟ أجل، أنا أعرفك يا خالد. أنا ريناد. السلام عليكم. وأنا رسين. وأنا تافي. وأنا ثعلوبة. وأنا ألوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أنا طالبة جديدة في هذا الصف. هناك طالبة جديدة ستأتي فصلكم وهي مريم. الآن جالسة اسمها مريم المحمادي، وقريبها خالد المحمادي. يا بنت خالي. أجل، حان وقت الفسحة يا عزيز. سوف نذهب الفسحة.